هاي، كيفكن يا حلوين؟ أولا بدي أتشكركن على التفاعل بالقناة، انتو أحلى عيلة. بس يلي عم يشاهدوا الفيديو ما عم يشتركوا زعلانة منكن، لأني حابة تكونوا ضمن هي العيلة الحلوة، لأنه بوجودكن بتنور وبتكبر قناتنا أكتر. وهلأ خلونا نبدأ وصفتنا، بس بدي منكن تكملوا الفيديو للآخر مشان تعرفوا كيف عملت الوصفة. اليوم مع بعض رح نعمل أطيب دجاج كنتاكي. معنا كاسة حليب ونص كاسة طحين متعدد الاستعمال. بنضيف الطحين بالتدريج ومنحرك، ومنضيف الباقي للحليب منحرك منيح لحتى ما يصير معنا تكتلات. منضيف سنين توم مدقوق ناعم، التوم بيعطيني نكهة طيبة للدجاج. منضيف معلقة صغيرة من بودرة الفلفلة، ومعلقة صغيرة من الكاري، معلقة ملح كبيرة. هون بنستخدم شوكة مشان نعمل ثقوب بالدجاج مشان يتشرب معنا الصوص. وهلأ منغطسهم بالصوص خليهم يسبحوا شوي. ومنغلفهم بنايلون ومندخلهم الفريزر لمدة 4 ساعات، أو إذا مالكم مستعجلين فيكن تتركوهن ليلة كاملة بيعطينا طعم أطيب. اجتني أسئلة كتير كيف بعمل الصوص، وهلا رح أقلكن كيف. أولا بضيف المايونيز، بضيف كمية من الكاتشب، وبضيف خردل بحدود 4 معالق كبار. وبضيف غطا من خل التفاح، معلقة صغيرة فلفلة بودرة، وبضيف معلقة صغيرة بابريكا مدخنة، وبحرك المكونات كتير منيح. ويا سلام على الصوص شو لذيذ. رح نجهز سوا تغطية الدجاج. هون ضايفة أنا كاسة ونص من الطحين. بضيف معلقتين كبار نشا، معلقة صغيرة فلفلة، ومعلقة صغيرة كاري، معلقة صغيرة ملح ومنحرك.
بضيف الدجاج على المواد الجافة وبغطي كل قطعة دجاج بهذا الشكل. برجع بنزلها بصوص الحليب يلي عملناه بأول الفيديو. بغطي الدجاج مرة تانية وبحرك قطعة الدجاج لحتى ينزل باقي طحين عنها. وبرجع وبكرر نفس الطريقة. حبايبي، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو مشان يصل لأكبر عدد من الناس. وهلأ حبيت شارككم كيف بعمل التبولة. هون كنت فارمة بقدونس 5 رزم، بضيف عليهم كاسة برغل ناعم. وبضيف بصلة مفرومة ناعمة. و3 بندورة مفرومين ناعمين. وطبعا الليمون على حسب الرغبة، أنا ضفت ليمونتين. معلقة ونص من الملح أو على حسب الرغبة. معلقتين نعناع يابس. الزيت حسب الرغبة، بس أنا بحب فيها الزيت زيادة شوي، بتطلع أطيب. ومنحرك ويا عيني على التبولة الشامية. لا، مننزل قطع الدجاج، طبعا الحرارة لازم تكون متوسطة، وبس يبلش يعطيني لون ذهبي فاتح بقوي الغاز تحته. ويا عيني على هاللون الذهبي الحلو. وهلأ استوى معي الدجاج، ويا سلام على المنظر اللي بشهي.
وهلأ منكمل قلي باقي القطع. عيلتي الحلوة، وصلت معكم لنهاية الوصفة، بتمنى تكون نالت إعجابكم وعطوني رأيكم فيها بالتعليقات. يا عيني، شايفين الدجاج كيف طلع مقرمش من برا ولونه ذهبي مثل لون الشمس. وهلأ وصلت معكم لنهاية الفيديو، نلتقى بوصفة جديدة من هون لوقتها، تبقوا بخير، سلام.